إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. سيد المحدثين أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. سيد المحدثين أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يذكرون الله قياما وقعودا لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم